السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هذه المرة جبت لكم crêpes gratinées. كنت وجدت les crêpes في الحلقات السابقة. نوريكم مقادير. هنا crêpes crème béchamel والحشو كيما تاع اللي نديرو في البوراك، نزيدو له غير la sauce tomate. نجيبو plat تاع four، هنا نجيبو خبزه تاع الكريب نديرو فيها الحشو كما راكم تشاهدوا، نروليها ونديروها في ال plat تاع ال four ونكملو كامل. هنا ملاحظة، نقلبوا الخبزة تاع الكريب الجهة اللي محمرة. وبعد هنا نزيدو فوقها الحشو، ندهنوها كامل من فوق. نمشوها كامل. نزيدو نفرغو عليها هذيك la crème béchamel، تكون شوية خفيفة، ما ديروهاش ثقيلة. نزيدو فوقها fromage râpé او جبن مبشور. ندخلوها للفرن يكون سخون حتى تتحمر من الفوق. هاي وين الطريقة واجدة، ما تنساوش تجربوها، تجي بزاف بنينه صدقوني. تابعوني البنات وديروا لي اشتراك، وشكرا لكم.